الاولاد، السلام عليكم، مرحبا بكم. ودور البوبينة يا صاحبي. شوفوا القش est-ce que رخيص ولا غالي ولا مع بعض. تريكاوات فيلا 30 اورو. اديداس، نايك. ها بيما يا 45. اما اللي يحبوا في الجزائر بها بالسروال 100. شابة هذه 110. علاش 110؟ parce que خضرا وبيضة. لا شابة. كلها شابة. السروال تاعها شوية. سروال 110 اورو خويا ensemble. هادو زعما série جديدة، pour ça راهي غالية هكذا. تريكو مع السروال ومع الفيستا. تريكو شحال؟ 40 euros. Ça va مليح مليح 40. هادي 120 بالقلمونة. السروال تاعها بكلشي. هوني 50 سروال سيرجيو يا خو. بيضة عيانة قلية بيضة ما مش تاع الجزائر البيضة. les vestes برك 60,000 70. تريكاوات 25. Ça va شو pantacourt تاع بكري تاع بلاد. ريبوك هذا شباب 38. القش راهو كاين على كل حال. الناس باك سقساتني القش وما القش. كاين القش، القش راهو على راسو 50 30 45 بيما راهي بان. هادو اديداس بصح تاع footing ولا ماشي تاع تلبسو وتخرج به، parce que هذا la mousse تعرق تفوحك. Jogging هذا ensemble دايرينو 55 اورو بعد ما كان 75 اورو. بالسروال بالفيستا ensemble. شوفوا البيام، البيام خدموا صوالح شابين. 110 بيام، 110 اورو. غير الفيستا، فيستا وحدها السروال وحدو يدير 84,000. مش تبان علاش السروال وحدو 84 خو. ايوي هذا Le Coq Sportif خاطينا قليل. هذه la marque كيف كيف نكرهها. هيا انا جو هادو نايك. هاي ليك The North Face يا حبيبي 80 اورو. North Face هادو شابين، هادو style شباب. هذا صافي 160 في زوج. السروال بالتريكو تاعو. هادي شابة حطها بزاف هادي بصح 100 اورو يا حبيبي. نهار 100 اورو بصح شابة. فيستا وحدها 100 والسروال 80، صافي 180 في زوج. شباب. ايوي تريكاوات تاع البولا كيما يقولوا تاع وهران. يشتغل بارسا. يوفي يونايتد. التريكاوات لي تاع العام اللي فات حطيناهم هنايا في ال solde 53 اورو. l'OM 89 اورو، non impossible نقصيلو 44. تريكاوات تاع العام اللي فات تلقاهم كاع هنا، هو à peu près واسمو هذا محرز سيتي شحال 53. بعد ما كان شحال كان 89. سما تريكاوات تاع العام اللي فات يليكيديوهم، يدير لهم prix spécial حطوهم يروحو. البولا جيت تلعب بولا تاع الاطفال les souliers كدا. او البالو تاع قطر 2022، هذا هو اللي يلعبو به البالو ديال 35 اورو. بالو تاع قطر 35 اورو، بصح اللي يلعبو به داير واقيلا 150 اورو تاع الصح. اللي يلعبو به في la Coupe du monde دي 150، هذا تاع هنا وهنا 34، ماشي مدرح mais ballon اللي يلعبو به في السطاد يدير 150 هكذا. هي بياجي شحال نكرههم ما نحملهمش هم ليك يا لطيف. شوفوا les baskets ها من نايكي حبيبي، Air Max 110 95 94 نايكي. بصح كاين الاولى Air Max الاولى اللي خرجت واحد العام، شوف Air Max الاولى اللي خرجت في الجزائر هذيك ما زادوش خدموا منها، هذيك صح. هادو هذيك الاولى هذيك روعه، هذيك صح. ايوي اديداس بيما 55. Nouvelle collection هذه شابه 140. لوفيس هادو تاع نساء، هادو النساء، اديداس تاع نساء. ديك خطرة واحد بعث لي قال لي مكملات الغذائية، هاي ليك لاواي دير 70 اورو. شحال فيها هادي؟ شحال فيها من كيلو هادي؟ 2 كيلو 24 غرام. هاي ليك. والصغيرة هادي دير 35 اورو، فيها شحال كيلو ولا شحال ونص. هادو هو ليك تاع الساشيات، هادو 23 ايزولات 37. هادي ما باش شنو بلو لاب وي 33 ايزولات 37. هادي التشكتشيقة تاعها وراهم بيسية، هاي البيسية 31. هادي ما باش شنو بيسية اميون شحال 24. هاي ليك 27. هاي اللي يعرف ديرو حديد وما اللي يعرفو شنو. هاي كرياتين 18 اورو التشاقة. هادي وشنو هادي؟ كافيين هادي 10 اورو حبوب. La masse 25 اورو، la masse 50 اورو. هادو واش عندهم هنايا؟ المهم كانت جولة خفيفة، شفتو اسعار الملابس الرياضية، مع يكون اديداس وشوية les baskets. وهذه هي متجر Go Sport هذا ياك، هاي ليك يا وليدي. المهم تحياتي للجميع من عند les بيسكليتات فريتات ومليتات. السلام عليكم، نشوفكم غدوه ان شاء الله، صحة فطوركم. كش ما سحقيتو خلونا commentaire، ماشي مشكل نصور لكم. Tchuss.